اسمعي، كاش robe noire غيترولي تربيها لي bien sûr بالصباط، ماشي حتى وين نقولك. هذا ما كان، هذا ما كان، وسختات والساعة ونواطر. زيدي لي برك القفطان جبادر والكراكو، هذا واش نسحق. اسمعي ما تنساش. اسمعي عليلو، كاش unité راهي ترولي تسربيها لي تجري. تم مريض انت، ما عنديش unité. لا لا تعطيني ان شاء الله unité، خاش تليفوني. عليلو كاسكيطات جاتك فين؟ قديمون بقاش تبرطي فيا. اسمعي انا من ذاك ما نفليكسيش، وكل ما نعيط تخرج لي ذيك المراة انا الرقم هكذا ما عندكش راسي. شوفي هذا التليفون ما تزيديش توجيه، خاطر ندير له تريسيتي. يا هاي تنسف. اسمعي كي حبتني نولي ماجر، كي حابة نولي ماجر نضربك بالطالون على الوجه. عليلو جدي راه هنا راقد، ومن اللي جو هو يحوس عليك. وجدك هذا لو يحوس عليا. اسمعي جدك رايح في التقنبي بقى يجبد لي على الورث. جدك رايح في القبة، ما كان دراهم، رايح في يا يما. هاي يا يما، هاي هاي يا يما، رقدت à droite، الرقدة عند سحنون ولا غير تعيي. عليلو وش هو مستف مكتف مغلف؟ مون بالي. قول لي شوف. ما كاش جدي من عندك. على بالك يا عليلو راني مسحقك fort. شوف جدي الورث وكذا خلينا منه. ياسمين بلعي فم وذنك. عليلو على بالك باللي ربيت اجيال وكبرت امه، ولا هذيك راني حاب نشوف المستقبل تاعي. كاينه. وراني درت dossier بين وماندا، بالك يعطيوني خدمة ان شاء الله نبدا نخدم. هكا. ايه اروح نقول لك ياسمين اطلقي راسك. لا دايما انا تمتمي تمتمي. واش قالت؟ انا صب ميو عليك راني حابك دير حشبه. هذه بلوم بلوم extra large double XL. double XL تلبسها normal. normal ايه. عليلو راني حاب نتزوج. مليحة هذاك هو 23 راك في وقتك، ولادك يكبروا معاك جدي. على ذيك اللي حبيت نديك تخطب لي. خرجتني face à face مع بيرلي في l'autoroute في رمضان 5 دقايق بالفطور. شوف جدي دير في بالك باللي دركا جداتي تكرهني حتى تخلع ونولي ناول مزعوق في الفاميليا. ما تخافش عليلو نرمي عليك مسيرفه. وين تروح ونخطب لك جدي؟ يقول لي وين جيت اللي يعرف يخطب كاع في الدنيا. انا كي كنت صغير كنت نخطب للناس. كونطونا في ال capitaine 3 نجوم تاع الخطبة. هكذا باش تفهم جدي هذه ما تقول حتى واحد. بابا بابا. انا خطبت له يما ما كانش يعرفها من قبل. ما لا اخطب البابات باباك جدي. وخديجة تاعك هذه الطفلة هذه وين عرفتها؟ الانستا الغرام. جدي حبيت نسقسيك هكا معول تروح تخطب بهذو الحوايج تاع 100 دورو. وباش نروح؟ دوك انا ندبر راسي خاش تحب. دوك جدي حاب يتزوج، هذاك هو وقته، جاي للدنيا كذا من 23 يشوف وليداته قدامه كذا، وحنا جيناكم بالحسب ونسب باش نخطبوا. يا راجل جاو يخطبوا بنتك. Bienvenue bienvenue. قلنا مرحبا بكم. ياه كيف عرفتها؟ شتا في مخلصتي الهضرة باش تفهم. Vous êtes qui messieurs؟ سيغ سيغ شو يهضر؟ واش قال لك؟ هذا ماشي فيلاني entraîneur تاع الرجاء البيضاوي. جيبوا لنا بوزلوف يكون صغير مازال خروف. Vous êtes des artistes. ارتي 12 تاع الليل. علي لوزيج. علي لوزيج راهو يدخن كي ترى يا محينك. حاجة درك نبقاو نهضروا درك حنا ما نشوفوش الطفلة هاكي حبتنا نشريو البحر في الحوت. يا طفله ارواحي. مرحبا بكم. جدي لك ترجف. مانيش نرجف والو. تما انت هو جوجو لا كامارا. اسمك جوجو لا كامارا؟ غير في الانستغرام. علاش شكون فيكم جوجو، انت ولا انت؟ انا. انت شيخ الشيبوخ جاي وما تحشمش تخطب بنت. بنتي. نعم. انت مهبول انت يا مريض، هذا وش بيه؟ عليه هم يتحاماو. Sortez. بابا beau gosse يحبك، قال لك assortie هذه جاتك شابه مع هذه. الله يسلمك الحاج. J'ai dit sortez. قلت لك عجباتو. ايا برا برا، يلا نوض خرجوا عليا، خرج انت وزيد دير ال voyou هذا معاك. قلت لك voyou. جاب لي ربي تحاوزنا. عليه نوض نروحو. ما على بالهمش باللي هما الخاسرين، ما بالهمش باللي تشكارة دراهم لاباس بيك. عندك l'usine تاع الريحة تاع بلوم بلوم، l'usine تاع الشيبس، الاراضي، الناس قاعد تخدم عندك، ما على بالهمش. ايش العرس ان شاء الله؟ حتى نخمم. شو جدي، شوفي الحاجة، حبك تمي لي كاع هذا القاطو يروح مستف مكتف مغلف مونبالي. دوك نومباليهولك ونوصلهولك حتى للكات كات تاعك. الله يسلمك. هاتشو اللي انا تايا الي لوزيت يا واش تميز، درت لك l'affaire حتى دي عروسه. انا ما تجيش للعرس. انا supporter زواج في الصغر، هذه هي وجدي دراري. مرحبا جوز، تفضلوا. مساء الخير ياسمين. الخير جدو. لاباس؟ لا غير الحمد لله لاباس. وراها عليلة وسحنون. ما على باليش ما على باليش، الله يبارك ولا غير تهبل. لا شراكي وش راهم داركم وش راهم جملتكم ولا بيتك؟ لاباس الحمد لله الحمد لله. الله يا ربي. قولي لي ياسمين، اني مخلوع فيك، وش من الظرافه هذه طاحت عليك اليوم؟ الله يبارك. خسارة عليك جدو. ايه قولوا لي كش ماكو حابين تشربوا، كش ما نجيب لكم؟ ايه روحي جيبي لنا كاش ما ناكلو. جوجو. واش توتا؟ دار هادي نتاع من؟ الدار داري. ومخلي فيها ولاد ولادي ساكنين dépannage برك. ما اسمعني نقول لك حاجة. الاولى انا الدار هادي عجبتني ويسموني نسكن هنا. وين تسكني يا توتا وين؟ ولاد ولادي نرميهم برا. دبر راسك وزيد الدار هادي كامل تكتبها لي على اسمي. Sinon حبسي حبسي حبسي. شوفي الدار نكتبها لك بيها بغاشيها بحومتها على اسمك يا توتا. توتا يا تون تون تكتي. جوجو شكون هذا؟ جدي وانا ما تكتب لي والو في اسمي. انت نكتب لك اسمك في الطرولي. يا يما يا يما la cheville يا يما. جدي هذيك الجونفا. كيف كيف؟ خطيبة جدي شابة الله يبارك، بصح رايحة شوية في الترطيق. لا لا هاي جدي حي عليا، كاش ضربة جديدة ويرولي تسربيهولي. كاين سحنون راح يرولي فطرولي. ان شاء الله باذن الله يحم بابك من فمك ربي. جو واش تو؟ هذا ماشي هذاك ال voyou اللي جاي يخطب معاك. ايوا جدي هذا ماشي تريكويا. لا لا صفات موتي. لا لا مالا باسكاتي. ايه عليك احنا ولا كيف كيف؟ حاجة العيانة في الدنيا هذه يو جدك يلبس معك، ما فهمتهاش هذه أنا. عليك أروح نقول لك لا تشوف. نعمل لك برشبة. أنت روح شغل يمك. صح. ويماك تشغل بابك. أيوه. وبابك يشغل لكم باش تطلقوا ريسانكم من الدار، باش نتزوج أنا وخطيبتي هنا. هكا جدي ترمي ولاد ولادك في الزنقة على جال هذه السوسو. توتا توتا. بعد انا نولي في الصالون تاع الزنقة ويخرج ليا سحنون مول ال canapé تاع التروطوار. وجني خير كرتونة شوية خشينه باش ما يضركش ظهرك. عليه ابدا تطلق في راسك. شو جدي نقول لك حاجة، والله ماني طالقك يا السوسه. يا توتا توتا. جدي انا فين نروح معاه؟ تروح في الكار تاع الربعه لداركم، ما تروحش معاه. صح صح. Bon انا اليوم جمعتكم وكما على بالكم احنا نجتمعوا غير في ال choc، واليوم choc كبير مستف مكتف مغلف من بعض. صح قول لي علاه جدي دار لنا الرومونتادا 6-1 في ستادنا برشلونة. قنطني بزاف كي راهم هذيك المرة اللي حبت تحوسنا من الدار. يسمى انا اليوم جبتكم باش نديروا له خطه. راني نقلط بزاف خديجه، مش نرقد في الليل او كي ذي خاطري نغسل سناني بال dentifrice. عليلو يرحم بابك اسكت، انت اللي خطبتها له يا خي جايح يا خي. كي تحوسي تعاودي تردي bracelet في عليلو ونولي ندرس هذيك تاع حكا. ايه عندها الحق، déjà انت كلوفي. قول لي déjà واش دخلك وتشك رايح في المندوب. لا لا سمحوا لي، عليلو ما عنده علاش، جدو هو اللي قال لك باش يقولوا لا لا. لا لا سمحي لي خديجة عندها الحق، انا تاع سقله تاع كيف جبري fort ننضرب وما نقولش لا لا. حوجي مد لي ذاك الوجه نحمرك نزرقك، مد لي ذاك الوجه. يا يما سحنون ندرس عليك. يا وديني نلعب معاك تلقى ما تعرفش كساره اسكامبو تمرق منه. وشي؟ قلت لك والو. ايوه عندكم الحق، شوفوا لازم نلقاو حل واعر باش جدي ينسى هذيك اللي خطبها. ايه وكاش ما يبيعوا هاد الدار كاش ما ندي حقي شوية. واش قلتي مع تالي؟ والو والو. malgré تغمني هذه الطفلة بصح هضرت هضره في السواسوه. Ah, c'est bon. Maintenant, il faut se concentrer et trouver une solution une fois pour toutes. Bon هذه الطفلة انا حياتي مش حنفهمها ومش حنفهمها ثاني. صح يسمى كيف نديرو؟ c'est l'attaque شكون يلعب؟ مريم بالسبعه، الزهور بال11. جدي نحبو يغشها يولي ما يشوفهاش. صح. اللورا شكون يلعب؟ انا وليد عمي سحنون اللي راح في القرنون حتماتو الفاميليا. خليها عليا ندلو تريسيتي ما يفوتش. كيف انا كنت له جدك ما دنقص عليه. كاميليا انت لازم جدي تغمية بالفرنسي، فرونسي فرونسي زفات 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 زفات. لازم تزعقيها له الطفلة بالفرنسي. Pas de soucis, tonton. Tes désirs sont des ordres. Et je vais même chanter. خديجة تلعب soigneur تاع l'équipe. بصح عليلو انا ما نكونش هنا، انا رايحة stage. يو بصح قلبي راهو معاك. قلبك راهو معانا خديجة؟ ايه. وين راهو؟ او هنا. مادام خديجة قلبها راهو في المكتوب يسمى معانا. جدي لازم يكره هذه الطفلة؟ Oui. جيبوا شو يديكم. رياضة. خديجة. جدي يكره خطيبه. سحنون يروح يروح يروح. والله ما نروح.